بزاف ديال الناس كيعرفوا فيسبوك ادز باسكو هو لو بلو سامبل ا يوتيليزي وهو لو بلو كونو غراس على لا استراتيجي اغريسيف ديالهم ils ont pu vraiment يردوا لا بلاتفورم ديالهم très simple d'utilisation et accessible à tout le monde. d'ailleurs راه هضرت عليها في لا فيديو اللي فايته الا ما شفتهاش راه يمكن لك تمشي تشوفها جو افيشي لو لين الفوق. مي كاين دوطخ بلاتفورم بوبليسيتير اللي يمكن لك تخدم باش دير لاكيزيسيون دو ترافيك كوم تو لو سي. ترافيك ايغال فونت. Trafic هو tout simplement الناس اللي كيدخلوا لو سيت ديالك. ادميتون كاين عندك ان طو دو كونفرسيون ديال 2%. الا درتي 100 فيزيت راه غادي تجيب 2 لي فونت، درتي 1000 غتجيب 20 وانت غادي طالع. لو بروبليم اللي كاين هو ان بارفوا لا بوبليسيتي va te coûter cher. مثلا فيسبوك ادز سولون لو مارشي سي بي سي كيكون طالع ولا هابط. الوغ غادي يكون طالع بيان سور الا كانت فيه لا كونكورونس بزاف، غادي يكون هابط الا فيه موان دو كونكورونس. الوغ داكشي علاش اون دوا توجور ديفيرسيفي لي لوفيي داكيزيسيون ديال الترافيك. غادي يمكن نخدمو فيسبوك ادز بيان سور اللي هو ضروري غتبقى تخدمو دائما. غتخدم جوجل ادز. جوجل ادز الا ما كنتيش كتعرفو راه فيه لا بارتي ريشيرش في الموتور دو ريشيرش. سير طابي مثلا فواياج في جوجل راه غادي يطلع لك الفوق واحد لي سيت تحت منهم انونس. هذوك الناس دايرين لي زانونس في وسط جوجل باش يجيبوا ترافيك لو سيت ديالهم. كاين عندهم اون سيت ديسبلاي. الوغ الا كنتي كتمشي تشوف لي سيت دانفورماسيون اولا لي بلوغ راه مره غادي يبانوا لك دي بوتي كاري في وسطهم لا بوبليسيتي. هذاك سميتو ديسبلاي. كاين اوسي لا بارتي يوتيوب. كتكون في يوتيوب جينيرالمون devant des vidéos كتبدا واحد لا فيديو بوبليسيتير اولا لداخل كيبداو لي فيديو عندهم اوسي في لي زابليكاسيون مي بون ما غاديش ندخلوا في داك المسائل الاخرى. الوغ اللي جيت نهضر لكم عليه اليوم هو سناب شات ادز. شحال من واحد ما عمره ما سمع بسناب شات اي جو كومبرون باسكو سي ان ريزو سوسيال اللي مازال جديد ريلاتيفمون. بون بدا جو بونس ان 2014 ولكن خصك تعرف انهم ils ont واحد 230 مليون ديال لي زوتيليزاتور سكي انورم. لافونتاج اوسي ديال سناب شات هو ان سي بي ام طايح بزاف بارابور لفيسبوك وبارابور لجوجل. دونك هنا غادي يمكن لك تجيب ان ترافيك peu cher et de bonne qualité parce que sur Snapchat كاينين aussi des gens de très bonne qualité. alors ما غاديش تسيبلي الناس اللي كبار في لاج. جينيرالمون غادي تسيبلي الناس اللي عندهم entre 18 et 30 ans. هما les plus actifs. ما حد كتطلع في لي ترانش داج d'ailleurs on va le voir tout de suite في l'écran. كينقصوا لي زوتيليزاتور. alors ما غاديش تسيبلي الناس اللي عندهم اقل من 18 عام باسكو جينيرالمون ما عندهمش باش يشريو à part de rares occasions mais c'est pas ma cible disons privilégiée. علاش il est important aussi de diversifier les sources دو ترافيك ديالنا. علاقاش الا وقع لك ان اكسيدون مثلا تسد لك فيسبوك غادي تلقى لي زوطخ لوفي داكيزيسيون خدامين. جوجل خدام، سناب شات خدام، لينكدين خدام، تويتر خدام، الايميلينغ خدام، الاي سي او خدام. دونك سي فري غادي يمشي لك واحد لابارتي ديال الترافيك ديالك ولكن ما غاديش يمشي لك لونسومبل ديال الترافيك ديالك باسكو الا مشى لك لونسومبل ديال الترافيك ديالك ça va être problématique. Alors ندوزو l'écran باش نشوفوا comment lancer une publicité في سناب شات. alors اول حاجه غادي تمشي ل ads.snapchat.com راه غادي نحط لك لو لين في لا ديسكريبسيون. تقيد تدخل السميه ديالك وديال الشركه ديالك اتسيتيرا. tu configures la partie bancaire الا بغيتي. الا ما بغيتيش راه tu peux la configurer juste avant de lancer la publicité. اول حاجه غادي تمشي دير غتكليكي الفوق وتمشي لسناب بيكسل. البيكسل خدام بحال ديال الفيسبوك بيكسل بحال ديال جوجل بحالهم كاملين. الوغ سكو تو فافير هو غتمشي تسيتي واحد بيكسل جديد اللي غتكليكي هنايا. بون ممكن يفهم لك انك خصك تحط البيكسل اونتر لا باليز هاد في وسط لا باليز هاد الفوق. غتمشي دير كوبي هو الكود هنايا. غادي تمشي للسيت ديالك شوبيفاي غتحلو غتمشي بوتيك اون لين غادي تمشي لا بارتي ديال لو تيم اكشن وغادي تموديفي لو كود. بون هاد لا بارتي كنمشي فيها بالزربه باسكو سي اون بارتي بون جو بونس سهله. فوالا il faut juste copier coller. alors ادخل غتمشي لو فيشي theme.liquid غتقلب عليه هنا الا ما لقيتيش. فوالا كيما مكتوبه عندي هنايا. غتقلب لا باليز هاد غتلقاها راه مكتوبه هاد.
غتمشي فريمون الفوق ديالها. بون راه كنت ديجا مدخل انا البيكسل، انا نحيدو، غتلقاوه نتوما بحال هكا في الغالب، ما كاين والو، كاين الهاد والكود ديال لاباج. غادي دير ان بوتيت اسباس هنايا، ما تخافش راه تو بو موديفي لو كود، غير في اتونسيون لا تمشي تموديفي ان فيشي امبورطون ولا تموديفي شي فاريابل امبورطون، وغادي دير كولي. الوغ هنا راه غادي يبان لك فوالا البيكسل ديال سناب شات، سي ان كود. بون ما عندي ما نفهم لك اخر. هنايا غادي دير سيف، هادو لي كومونتير هنا كيبدا هنا كيسالي تو سامبلومون. الوغ نرجعو لسناب شات، تقول له راه كم كوا ساليتي. نتا باقي ما يبانلكش بحالي هنايا، غتمشي كرييت ادز، غادي تمشي لا بارتي سامبل بلا ما تمشي لا بارتي افونسي. دابا غادي نشوفو غير لا بارتي سامبل بوغ كومونسي، باسكو اول مره غادي دير شي بوبليسيتي بدا بالسهله، من بعد غادي يمكن لك دوز لافونسي. الفرق بين هادي وبين هادي سكو في الافونسي غادي يمكن لك دير بلوزيور زادسات، يمكن لك دير بلوزيور تروك ان بو بلوز افونسي. tu peux commencer par l'instance سهل. غندخل لو سيت ديال لاجونس في المغرب. نيكست. الوغ هنا il te demande d'uploader واحد لا فوتو ولا واحد لا فيديو. انا جو دو كونساي توجور دو ميتر اون فيديو باسكو هي اللي كتخدم مزيان، كسوا هنا او لا فيسبوك سي سكي مارش. مثلا جو ان تران دو مونطري واحد لاباري ديال السبور، باش الناس يفهموا كيفاش كيخدم داك لاباري ضروري توريهم لا فيديو، سي بوكو ميو كو لا فوتو. دونك tu dois faire un effort باش تكري اون فيديو، ولا باش تشريها من فايفر، ولا باش تلقاها عند الفورنيسور ديالك. المهم خص تكون فيديو بيان فات. الوغ هنا راه كيفهمولك بان لا فيديو ريكوموندي تكون فيها 1080 سور 1920 هو الفول اتش دي، ولكن غادي تكون 1080 الفوق و 1920 هكا باش تكون لا فوتو اون بورتري، باسكو التليفون كيشدوه الناس اون بورتري. انا بور لانستون غادي ندير اون فوتو باسكو جي با دو فيديو ا ميتر ايسي. نديرو هاد التصويره هادي. جيسبر ما تكونوش كتشوفوا هاد لا فيديو في رمضان. بون انا غادي نكادريو التصويره. انسويت عندنا سميت البيزنس ديالك، غادي تدخل سميت البيزنس ديالك وغتدخل واحد الهيدلاين. مثلا هنا دير ليه 30% دو ريميز ولا 50% دو ريميز، واحد الهيدلاين، واحد لا فراز باش امباكتيه، باش تجيبو لعندك. انا نقصو الصوت. 30% دو ريميز، هادشي غادي نخليك نتا باغ لا سويت تقادو بلوز اون ديتاي. انسويت كيعطيك بلوزيغ تمبليت. الوغ التمبليت الاول هو هذا كيما شفنا، كتبان التصويره كلها. الثاني هو هذا، الثالث هو هذا. ابخي نتا جو تو ليس فيغ لي تيست باش تشوف شكون هو التمبليت اللي كيجيب لك لو بلوس دو فونت. انا جو في اوتيليزي هاد التمبليت. هنا مثلا يمكن لي ندير لهم كود دو ريدكسيون موان 30 فوالا، ويمكن لك تدخل ان لوغو. انا غادي ندخل نيمبورط كوا، سي جوست بور تو مونطري كومون سا مارش. فوالا دخلت انستغرام ديالي. بون نتا دير ان لوغو دو بريفيرونس. الوغ الا خديتي هاد التمبليت ما يمكنلكش دير فيه لو لوغو، الا خديتي هذا يمكن لك دير فيه. الوغ الكول تو اكشن يمكن لك دير هنايا بحال فيسبوكات باي ناو، هنايا باي ناو ولا اوردر ناو. الوغ نيكست. هاد لابارتي تقريبا كتشبه لابارتي ديال فيسبوك. نمشيو لابارتي ديموغرافيك ستادير لاج ou le sexe. Alors غادي ناخدو 18 30 ans, homme femme, c'est à toi de choisir. Alors الا كنتي ديجا خدام فيسبوك ادز وعندك لا سيبل ديالك، كتعرف لا سيبل ديالك مزيان، tu peux rentrer la même cible هنايا. بون غادي نخليوها حنا اوفيرت. لي لونغ غادي ندير لهم انجليش الا كنا كنسيبليو لي بيي انغلوفون. لوكيشن باغ ديفو غادي تكون يونايتد ستيت، الا ما كانش باغ ديفو يونايتد ستيت يمكن كتبدلها دير دير البلاد اللي بغيتي، سا ديبون سكو تو فو. الوغ هنا كاين دي بوتيت ديفيرونس. انكلود بون غادي انكلود البلاد اللي بغيتي. عندهم واحد لا بارتيكولاريتي. بون يمكن لك تسيبلي باغ ايتا، يمكن لك تسيبلي لي ستاسيون دو مترو في امريكان ماشي في البلدان كاملين، البوست كود و
هذه اللوكيشن سا سي با مال. يمكن لك مثلا تسيبلي الناس اللي كاينين في لابلاج، ولا الناس اللي كاينين في الايغوبور، ولا الناس اللي كاينين في احدى ان ريستورون ولا شي حاجه. مثلا في هذا لوكا ديالنا غادي نسيبليو الناس اللي كاينين ابروكسيميتي ديال شي ريستورون. هنا سور لو كوتي راه سي تقريبا بحال فيسبوك ادز، كتورينا واش اوني واش لا سيب ديالنا مقاده ولا لا. وهنا بوغ لانستون مازال غادا فيغ لو روج، دونك راه مازال اون دوا افيني. من بعد غادي نمشيو هذا السيبلاج افونسي، غنكليكيو هنايا اي اون فا ديتايي لو سيبلاج ديالنا. هنا عندنا بحال فيسبوك عندنا لي سونتر دانتيغي. مثلا غادي الفود، نشوفو شي حاجه ديال الفود، فاست فود، فوالا نسيبليو الناس ديال الفاست فود. هنا الا لاحظتي لو سيبلاج ديالنا كيولي بلو ديتايي، سادير في لو فيغ. هنا اون فا سيبلي تقريبا واحد 6 مليون دو بيرسون. فوالا انسويت فوالا كيقول لنا واش بغيتي تبداه تو سويت ولا تبروغراميه. انا غادي نخليه اوفير، غادي نبداه تو سويت ونخليه محلول. البودجي باغ جور تو ديفيني البودجي باغ جور ديالك. كيسولك واش دايلي ولا لايف تايم، سا ديبون نتا شحال. مثلا عندك اون كامباني بغيتي دير فيها 200 دولار ولا 300 دولار، تقدر دير لها لايف تايم ودير هنا 200 دولار وتلقى الجول. الوغ في الاول ما كيكونش عندك البيكسل ديال لاشا اكتيفي، باسكو مازال ما بانوش دي فونت. هو جينيرالمون او بو دو 20 فونت عاد كيولي لك هنا اكتيفي، ماشي بحال فيسبوك. مي انت في الاول تخلي غير سوايب اب. نخليه اوتوماتيك. وهنا غادي تدخل لي كوردوني ديال لا كارت دو كريدي ديالك. يمكن لك تخلص باي بال اوسي، دونك فوالا كتدخل داكشي هنايا. انسويت كدير لا بوبليش، فوالا كتسالي حتى هي. كاين واحد لو طون ديال الفاليداسيون كياخدوها باش كيفاليديو لا بوب ديالك. هي لا بوب ديالك كتطلق. الوغ جينيرالمون لا بوب سور سناب شات كتخدم عليك بوكو موان شير كو لا بوب سور فيسبوك، باسكو كاين موان دو كونكورونس، دونك موان دو جون كيعرفوا يخدموا هاد لا بلاتفورم. دونك انت tu peux en profiter مع واحد الناس مازال ما كيخدموهاش بزاف et avoir du trafic vraiment pas cher. Alors انا جينيرالمون كنخدم سناب شات ادز في الاي كوميرس والدروب شيبينغ، وكنخدم اوسي في سي بي اي، باسكو لافونتاج ديال سناب شات سي كو الثمن ديال الكليك هابط تقريبا واحد ديزون 0.15 0.20 دولار 0.25 في المارشي يو اس. Ce qui te laisse de la marge et la boîte de CPA. Alors voilà, j'espère que la vidéo عجبتكم. J'ai essayé de la faire assez rapidement parce qu'en ce moment je suis fatigué, qu'il y a bzaf ديال الخدمة. Ça se voit. Donc voilà, ديروا like, subscribe. Il a بغيتي تقيد في les coaching راه عندك le lien في la description. À très bientôt. Ciao.